كالعادة في شرح جديد وموقع جديد جدا. اليوم شباب باش نحسبوا النقاط اللي عندنا قديش يجيبوا فلوس في تطبيق Sweatcoin. طريقة الشرح سهلة برشا شباب، تابعوا معنا الفيديو للاخر. به تحب تخلي بالدولار او تختار اي عملة. انا باش نختار العملة متاعنا، نختار العملة التونسية TND. هاي العملة التونسية بالدينار التونسي باش نحسب. باهي شباب، نحطو قداش؟ تم نحطو 100 نقطة ولا قداش؟ باهي نحطو 50 وبعد نشوفو. نحطو 50 نقطة، شوف قداش تجيب فلوس 50 نقطة. معنا شباب 144. معناها ما يجيش حتى واحد يجي يعدي عليكم ويقول لك تو ناخو عليك بسوم كذا وسوم كذا. ها كيما تشوف يعني قداش سوم النقاط في تطبيق Sweatcoin. نحطو احنا 100، شوفوا 100 نقطة قداش تسوى. نعرف برشا صحابي عندهم أكثر معناها نقاط. باهي نحطو احنا 500، شوف 500 قداش يا شباب. بالله ثبتوا معنا، معناها يجيكش أي واحد يقول لك بيع لي بيع لي بيع لي من غير ما تبيع، خاطر باش تولي معناها كيفاش نقول لكم، أنا باش تولي عملة من العملات كيما البيتكوين كيما الإيثيريوم كيما الدوج، باش تولي عملة رهيبة جدا. يعني كي تخليهم تشوف قداش يجوك فلوس من بعد. فهمتوني شباب؟ هذا كان شرحنا اليوم. ما تنساوش اكل like و subscribe وتفعيل خاصية الجرس باش توصلوا كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.